السلام عليكم متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، مزيانه. نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وصحة جيده. نتمنى هذا الفيديو اللي غادي نقدم معكم انا ونبيل لنا الرضا ديالكم، الاعجاب ديالكم. شكرا المتتبعين ديالنا الجاليه، شكرا خوتنا المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا خوتنا الجزائر تا هما. اكيد غادي يكون فيديو زوين. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير، مزيانين، هانيين؟ صبحنا فرحانين اليوم في الصراحه، يعني شكرا اولا لراضيا ومحمد اللي بارطاجاو لنا، تنشكرهم بزاف من هذا المنبر هذا ومن هذا المنظر هذا كامل، وشكرا للمتتبعين اللي جاوا من الطرف ديالهم، حنا تنقول مرحبا بكم، شكرا لكم بزاف، وشكرا للمتتبعين ديالنا القدامين واللي تيتبعونا دائما، تيديروا لنا partage. شكرا على التعليقات ديالكم زويونه، تحية لكم. واليوم الجو زوين في هذا المنظر هذا الجبل هذا اللي جينا ليه. مني عروس. جينا نعزيو، طردة. ولكن قلنا غير نستغلوا هذه الفرصة ونصوروا معكم شي فيديو هنايا في هذه الاجواء هذه كما تشوفوا ورانا. شكرا المتتبعين الجداد اللي دخلوا عندنا من قناة راضية ومحمد، مرحبا بكم في قناة نبيل وسعاد. نتمنى ديما يبقى التواصل بيننا وبينكم. شكرا لكم، شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على الفيديو. الناس اللي دخلوا عندنا تابونوا في القناة ديال نبيل وسعاد، مرحبا بكم الحبايب، وانا شرف لي اللي دخلتوا لقناه نبيل وسعاد وفرحانه بكم. نتمنى تكونوا دائما في الموعد ودائما تبارطاجوا الفيديوهات ديالنا واللايكات وتبارطاجوا مع الحباب ديالكم، مع العائلة ومع الاصدقاء. والله الا فرحانة بزاف ملي شفت المتتبعين، وخصوصا المتتبعين اللي جاوا من طرف قناة راضية ومحمد. شكرا لكم، شكرا لكم الحباب، وراكم عزاز سعاد وراكم فرحانة غاليين. اليوم بكم، والله القاسم. ومرحبا والف مرحبا. نتمنى تزيدوا هذوك الناس عزاز علينا والله القاسم، والله إلا راضية بالقلب، حنا ما قلنا لهم بارطاجيو ولا والو، هما راضية بارطاجيونا. محمد، تحية اليوم من هذا المنبر. الصراحة الله حطنا في المنتدى، شكرا لك فرحت اخي أنا من محمد. لقيت الفيديو ديالك اختي راضية، الله المنتدى. يوفقكم والله يعطيكم النجاح والله يبعد عليكم مصائب الدنيا القلب والاخرة. طيب، هما دائما تيبرهنوا على القلب ديالهم بانهم طيبين ومزيانين، وفعلا راه كلينا معاهم، شاركنا الطعام. كملي سعاد، باغي تقول والله شي الا الصراحة الله كاين سبقنا مشينا عندهم رحبوا بينا، واختي راضية الله يعمرها سلعه، الصراحة الله، وتا خي محمد ما نساوش الخير ديالو. وشكرا لكم حيت جيتوا من قناة راضية ومحمد، مرحبا والف مرحبا. نتمنى الفيديوهات ديالنا يناضوا الاعجاب ديالكم، ناروا الرضا ديالكم. ما تنساوش اللايكات والاشتراك والبارطاج مع الحباب ومع الاصدقاء. والله الا اللي ما شفت في الفيديو الناس كاملين كيدخلوا عندنا حنا من طرف قناة محمد وراضيه، فرحت في القلب ديالي. نتمنى تزيدوا تشجعونا باش نزيدوا القدام ونزيدوا القدام، وبكم غادي نطلعوا، بكم إن شاء الله. غادي إن شاء نوصلوا. الله والله يا الا رب. فرحانة بزاف بالرجوع اليوتيوب ديالي، لحقاش شفت الناس شحال انا عندهم عزيزه ونبيل عندهم عزيز. طبعا الناس يقدرونا اللايكات وتحترمونا وحنا والكومنتير تنحترموهم. والفيديو سبحان الله طلعتوه لي. شكرا، شكرا، كلمة الشكر قليله في الحق بان واحد ديالكم. التغيير، الله الحمد لله. يخليكم والله يكبر بكم، كتكبروا بينا والله يكبر بكم، والله يجازيكم بخير، والله يجعل ربي يعطيكم ما آمين يا كتمناو، رب، آمين. سواء الناس ديال الجالية ديال المغرب ديال الجزائر ديال الدول العربية حتى هي. مرحبا والف مرحبا. بان واحد التغيير في القناة ديالنا، القناة ديالنا الحمد لله راه في التنمية إن شاء الله، تتنمى شوية. حنا قربنا نديروا 10K، بقى واحد شوية ديال 10K باش نحتفلوا معكم إن شاء الله. زيدوا اللي ما مابونيش يتابونا معنا في هذه القناة هذه، لقاش هذه القناة ماشي غير ديالنا، راه ديالكم حتى نتوما. تابوناو فيها وانتم اللي تكبروا هذه القناة هذه، حسبوها ديالكم إن شاء الله، وأي حاجة دارت ديال الخير راه نتوما مساهمين فيها إن شاء الله يا ربي، وما يكون غير الخير ومزيد من العطاء ان شاء الله يا رب. والله الا في هاد المناظر وهاد الطبيعة، الصراحة الله شحال هنايا كتمشي العروبية او لا للجبل. تحية المراة الجبلية فيما كانت، تحية المراة العربية والمراة القرويه فيما كانت، الهواء نقي والجو زوين مع هاد الشيء ارتحيتي واللي يا سعاد، طاحت. والله إلا ارتحيتي. والله الا مع هاد الشيء واللي طاحت، شحال جا الجو تيجي زوين. معاك والله الا الجبل. واخا البرد ما داير هاد الشنيون هكا من البرد، المهم ديما الجو زوين ونقي والحمد لله، الحمد لله، الله عطانا من الخير ديالو ورحمنا بالرحمة ديالو. الجو ديال نتمنى الشتا اليوم. الله يزيد يرحمنا ربي الحبيب ويزيد يعطينا الشتا وباش يجي آمين العام يا رب. زوين ويجي الرخاء ويجي الخير ويجي كلشي. ربي الله يرحمنا كبير، بالرحمة ربي ديالو يا رحيم ربي. بالعباد ديالو، ربي. والله العظيم حنا فرحانين بهاد حنا غير الشيء وهاد مسيين. الطبيعة تبارك الله هنا والمناظر كي دايرة والله الا مع الضبابه، ودابا راه عاد طيح الشتا كتنقى. الجو ديال الشتا دابا حنا والله العظيم لقيتونا أخوتي. غاديين. دابا بغينا لقيتونا ماشيين بحالنا والله الا. غنمشيو ان شاء الله لطنجه وغادي نرجعوا في حالنا، وباش باقي عندنا بزاف ديال الاعمال وباقي عندنا الشغل ان شاء الله. قلنا نبارطاجيو معكم هذا الجو زوين ديال الشتا، راه اي واحد وقف على الشتا في هذا الوقت هادي، يا الفلاحة يا اللي ما عنده حتى علاقة بالفلاحه، كلشي واقف على الشتا، لحقاش حنا كاملين القاسم المشترك ديالنا هو الشتاء، وجعلنا من الماء كل شيء حي. بدون ماء راه ما نقدروش نعيشوا. راه اي حاجة تتحتاج الشتاء، راه ماشي غير الفلاح مسكين، راه اي واحد خصو يطلب الشتاء، ودائما نطلبوا الشتاء وربي تعالى غادي يعطينا الشتاء ان شاء الله يا رب. الله يرحمنا ويرحمنا يا ربي بالرحمة ديالو يا ربي. وجينا بحال اللي قلنا لكم عند هاد العائلة هادو، الصديقة ديالنا من اليوتيوب، الاب ديالها مات، جينا نعزوها ودابا لقيتونا في الجبل ديالنا، كنصورنا معكم هاد الفيديو هذا وهاد اللقطات. نتمنى هاد الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كنا غادي في الطريق وحسيت بالرويضه يعني مدقدقه، ما شنو وقع لي في الطريق، مع الطريق هذه شوية ضيقه و شكيت فيها، ما نعرف محال واش وصلنا لطنجه ولا ما نعرف. ربي السلامة. السكر جبدناه لقيناه حتى هو مدقدق. ان شاء الله غير نمشي لطنجه غادي نبدل الرويضات بجوج بهم ديال اللور، شوية مهلوكين مع جبالنا ضربنا تبارك الله، عرفتي شحال ديال الطريق ضربنا. وان شاء الله انتم باقي معنا، دعيو معنا في الطريق ربي يوصلنا على خير وصافي. راه حنا مغامرين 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 في هاد الطريق هادي، راه غادي بواحد الرويضه يعني مشقوقه من الجناب كما شفتوا. الماء قليله العموم ياك. الله يرحمنا بالشتاء. دابا يعمروا العيون ان شاء الله يا رب. وكانوا جوج طوبوات هنايا، ثلاثة وكاين شي الخير، كانوا ثلاثة تنعقل عليهم تبارك الله، كل شيء تيعمر من هنايا. هاد بغازه معروفة، ربي دابا حالي كريم. هاد الطوبو فين درتوه؟ ما كاينش الا صافي سديتو. الله يرزقنا. امين. كتبيعوا البواد؟ نعم. شحال الوحدة؟ 12 دراهم. ها؟ 12 دراهم باش ندير عادي به. فين هو؟ فين هو؟ الياس توبه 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 توبه. اجي الياس اجي. بشحال تتبيعوا البرميل؟ 12 دراهم. عامر. شنو اللي زادوا فيه؟ المازوت تجيب انت من هنا، المازوت غالي. المازوت غالي ياك. هو اللي طلع الشيء. كاين شحال تخلي اخر الثمن؟ عندي ما عندك شي 4. 12 دراهم، بحال 11 دراهم. 10 دراهم. والو 11 اخر الثمن. 10 دراهم عندي ما عندك 4. 11 11. 11. ضروري 11. مشلين. مشلين مغسولين عادلين نازلين. تشوف الماء دراهم ما كاينش بحال. فوقاش عمرتي هذا الماء هذا؟ هذا الماء طري. فوقاش عمرتي اليوم؟ دابا طري هذا الماء. ياك. الماء واعر. يلا راه شي 4 يلا. ديهم لي الطونوبيل. الحمد لله خوتي، تنعقل على هاد البلاصة هادي، هاد البغازه معروفة عند الناس ديال طنجه كامل، تيجيو تطوان كلشي وازيله تيجيو يعمروا من هاد الماء هذا. ولكن هاد العام هذا الماء قليل. كنت نعقل على 3 ديال الطوبوات بحال هادو اللي كتشوفوا، ولكن دابا كاينه غير وحده، الماء قليل. والله يرزقنا بالشتاء، الله يرزقنا بالشتاء يا ربي، والله يعطينا لقد نفع ان شاء الله باش يعمروا العيون ويعمروا الابار. حنا تنشربوا غير من الماء ديال العيون، حنا ما تنشربوش الماء ديال الروبينه. معروف الناس ديال الشمال معروف تيشربوا غير الماء ديال العيون. الله يرزقنا بالشتاء ان شاء الله يا ربي. هذه يا حكامه. يا حكامه واحد النهار كلينا فيها الطاجين هنايا. دابا انا بالي مع ديك الرويضه خصني نوصل. يا لطيف تاع الله يا الله يوصلنا على خير وبخير ان شاء الله. انا غادي وعقل ديالي مع الرويضه ان شاء الله. انا ما شنقول الله يستر. هذيك البنوه هذيك شحال. انا كنت بدلت الرويض القداميين. الاخرين باقي جا القداميين راه بدلتهم. دابا خصني نبدل اللورانيه باش يولي داك الشيء مريقل، باش يولي داك الشيء معاهم. انت عارف غنعدل لهم l'équilibrage. برد ربيه في الرياض تطوان. شبر الطريق عاوتاني. شحال ضربت معايا الطوموبيل هذه تبارك الله ديال الطريق. مشينا للمرزوقه، مشينا للوزازات، حتى المرزوقه، مشينا للوزازات اكدز، مشينا ما خلينا حتى قلت. ازيلال بني ملال. نمشي على الطريق جديدة. اما الطريق ديال الساحلية ديال حسيمه، ديك راه تقريبا مشيت ليها غندخل على البوليس. شي 10 د المرات. لا، نمشي على الطريق الجديدة غيزبق. aller-retour. سبحان الله، حطيت واحد الفيديو في التيك توك ديال طلبوا فيه الشتاء وتفاعلوا مع الناس كامل تفاعلوا، يعني دعاوا وهذه طلع تبارك الله هذاك الفيديو حتى 300، قريب 300 الف مشاهده. هذا يا جبت صورة كلاس. خلينا نشوف الناس كاين. شنو غندير؟ يقول له اعمل هذيك، يقول دوي ديس زعما اعمل هذيك. من السويقله صافي. دوي تا كاع عملها كاع عملها عاوتاني. يقول برميل ديال الماء اللي عندك. عجباتك؟ غيقول كاع البرميل ديال الماء اللي تما. وانت هذاك العايل عارف المازوت راه غلا. كنت ندير البوليزه عامرة ب 8 دراهم، قال لي دابا 12 دراهم. قلت له علاش؟ انا كنت نديها من عندك نتايا. قلت له ما عقلتش عليا، كنت نديها من عندك نتايا. جبرناها بوزار. هذاك اللي عايز تيتو اللي باع لي البوات. اخوتي شنا طاحت الشتا وقلنا ناكلوا البيصاره. هذا هو الجو ديال البيصاره في اشقار. انتم حنا وصلنا لاشقار. مطعم الشجرة مزيون. شجيراتو الحمد لله وصلنا على خير وبخير. يعني هذيك الرويده مسكينه ما دارت لنا والو. الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. هذاك احسن. هذيك الرويده وصلتنا حتى لطنجه الحمد لله، هذا فضل من الله.